السلام عليكم. اخي وين البنية اللي اتفقنا عليها؟ انا قلت لك عندي كمين ومحتاج بيه بنيه ضروري، ما تجي شنو؟ هسه منين اجيب بنيه؟ ابني حموشي، ما اريدك ترتبك، هذا واحد يصور البنات ويهكر جروباتهن ويبتزهن، فلازم نلقي عليه القبض، وما اريد هاي الباروكه اللي على راسك تاذيك، انت قدها، انت بطل. سيد يا قدها، انا اسوي روح بنيه ورا هذا التاريخ كله. لك بابا يا تاريخ، لو ما اني يا مركزي يلفيك، يا دورية تكفيك، يا ضابط يقبل يمه يخليك. سيدي شو اسوي هسه اني؟ هسه اريد دلع، اريد غنج، يعني اريدك هيك تمشي مثل الحاته الصاكه، ولو هي هاي الشغلة صعبة بس امرنا لله. لا حموشي هذا تشوبي مو دلع، استقر شوية. سيدي ترى اني بريء واخاف على نفسي. حموشي لا تخاف، احنا كنا داير مدايرك. سيدي هو مسخرين الحاجب. هذا كله الخاطر الواجب. سيدي مخاف يصورون بهذا المكياج. لا تخاف، هاي الصورة ما راح نخليها بالباج. سيدي وهذا اللبس. كمل واجبك لا اذبك بالحبس. سيدي منين يجيب هاي الافكار؟ لان انا دماغي يشتغل يا عار، ودق على هذا التافه شوفه وين صار. سيدي قبل شوي دقيت علي قال انا قريب. لك ليش حميشه؟ انا حبيتك هيك تضحين بيه؟ شبلك فتشو شباب. حموشي دق عليه. سيدي هو المبتز؟ اي. اشو مو الكتروني. ثبت عيد. لا كل عام وانت بخير سيدي. يا هلا بهالطير، اليوم اسوي بيك subscribe و share، يا ولد فتشو طوني هويته. يعني هسه لازميني ومبهذليني قدام العالم ومخزيني، مو عيب عليكم؟ سيدي ترى انا رجال على باب الله. مو مفلش بسطيتك اللي على الشارع، معزل محلك، انت ايش تشتغل؟ اني العندليب الاسمر، محارب الابتزاز الالكتروني. حسابك مسدود مسدود، لا عاد انت ايش جاي تسوي هسه؟ مو جاي تبتز البنية؟ سيدي مو انت ما خليتني اكمل، اني بالنهار احارب الابتزاز. عفي عليك. اللي ابتزيت بيه العالم بالليل. طيح الله حظك. لا هاي من غير طلعونا بسالفة جديدة وقطعوا رزقنا. شنو؟ التامين بخطوتين. لا عاد انت ما ادري بالتحديث الجديد؟ لا والله سيدي احكي لي. التعليق بخطوتين، الكتل بخطوتين، العلس بخطوتين، الذهاب الى التوقيف بخطوتين. ها يعني هسه انتم فريتوها علي، تالي وقت صار الابتزاز مو زين. لا شبيه الابتزاز يخبل، يعني ما بي اثار جانبيه، البنات ينتحرن، يتبطلن من الدوام، يتطلقن، ينكتلن، قابل شبيه الابتزاز. زين انت عندك مثال حي تعطيني اياه لو بس ارتكاب؟ ادب سافل منحط، هذا شارب مو عليه اذا ما اذبك جوه، انت ذكر مو رجال. هني لا علو استقري، يلا يلا ذبوه بالتوقيف، يلا خذوه. سيدي بس قبل ما تاخذني خل اقول لك شغله. قول حبيبي قول. انصادية واني النجر. يلا قبل الحجر. يمكن كتل للفجر. كتلنة الملعون. ما تكسرون سنون. طبون ما تطلعون واتوقع تخيسون. انصادية واني النجر. يلا قبل للحجر. انصادية واني النجر. يلا قبل للحجر. صادية.